انت خويا ها. انا نظن الكابلي واقيلا هذا ولا راه داير لنا هذا المشكل هذا. خوت من بعد واحد الاسبوع هي محطوطة في la maison عندهم. غادي نمشيو نشوفو الموتور شنو غادي يديرو معنا فيه. حتى الان مازال في واحد الاسبوع هو باقي عندهم، مازال ما كاين حتى شي حاجة. هذا هو المشكل ديال la moto نتاع الضوء. انا نكمل معكم. هانتوما تبارك الله. la maison ديال la moto يات هي هادي خوت. بالنسبة لل retard، ال retard راه ديال كازا ماشي ديال وجده. كنا في كازا ولا شي حاجة راه داكشي راه اليوم الغد اللي تجي دير la moto ديالك هنا، على حساب transport، على حساب livraison، على حساب بزاف ديال الامور. بالنسبة للتعامل ديال هاد الناس هادو، نقسم لكم بالله العظيم الا تحشم انك تجي ولا تغوت ولا تقول شي حاجة ولا، راه الله يعمرهم الدار اقسم بالله العظيم. الله يسهل عليهم والسلامة. هادشي اللي كاين داروا معنا حساب غدا ان شاء الله باش غادي نجيو نديو la moto ديالنا، وديك الساعة نكملوا لكم الفيديو ان شاء الله باذن الله. الله يسخر الامور. بارك الله. خوت غير باش نكونوا مفاهمين، راه la maison راه ملي كتعطيك la garantie راه ماشي كتبدل لك ولا دابا المشكل كاين عندي انا في ال batterie، مابقاش كيدير ال retour، يعني كيتشارجا مابقاش كيدير ال retour، يعني كيكونوا عنده ديك les condensateurs في ال batterie هما اللي كيكون شي واحد باللي كلاها. يعني انت عندك la moto ديالك كاينه في la garantie، ما كاين لاش غتفتحو وتمشي تدي شي معلم ولا شي حاجة، صافي زديها تعطيه لهم يقضيو لك الغرض. هادشي اللي كاين. هما كيطلعوا لكازا كيولي كيتريبارا ال batterie ديالك وكيرجعوا لك. باش تقول انهم غادي يبدلوك ال batterie، راه ما كيبدلوش ال batterie. باش نكونوا واضحين، في اي بلاصة في la garantie مشيت تشري تلفازه، مشيت تشري اللي تشري، راه نفس الشيء. هنا la vitesse مشينا شفنا ال moto مغبر ديال بصح كيبان قرع، كيديرو مرايات. خوت هنا مشينا لعندهم la maison، عطاونا batterie جديد، يعني ما خلاوناش نستناو. la moto مسخه حيت بقات عندهم قريب شي سيمانه هكاك. ولا انا حيدت لهم المرايات فاش ديتها في الهوندا، وانا كانت مازال مسخه الوسخ ديال الشتا، ديوها نسكتفو عليها. انا نوريكم ال batterie. ال batterie في الاول كان زرق، هذا batterie جديد. كانت عنده هاد l'interrupteur هذا كان عنده زرق، هاد الثاني 33%. ديو direct la charge. الصراحة la moto كتبان قرعة خوتي بلا مرايات. ديو نضربو العكس. الاخوان غسلته في الدار، حافظ الله. المهم غادي نشوفو فين غادي تخرج. عطيتو الماء اللي كنت من الله، اجا مبهدل. انا خفت ندير lavage، lavage نتوما عارفين la pression ديال بزاف. خوينا عليه سطل ديال الماء مريقل en règle. اذا صرا فيه المشكل غادي نبارطاجيه معاكم. الله يسخر. كتولي الرويضه جديدة. شو الجلد هنا كي داير. التالي نضربو لهم مسحه. لا جديد. خوت الموتور ملي كيكون نقي راه شي حاجة قسم.